العقل مشرع النور. في عمق الصراع الخالد بين العقل والقلب تولد الحضارات أو تندثر. حيثما يعلو العقل برايته تزهو الأمم وتتلاقى الشعوب على بساط الحكمة، وحيثما يغلب القلب بأمواجه الهائجة تغرق السفن في بحر الصراعات. العقل ربان حكيم يروض لجج العاطفة، يصهر المشاعر الخام في أتون التجربة ليشكل منها صرح القيم الراسخة، لكنه ليس طاغية، إنما هو ند للقلب، يعرف متى يرسل الأشرعة مع الريح ومتى يشد الحبال عند العاصفة. لننظر إلى الإنسان في ساعة الغضب، يندفع كالسيل يهدم ما يلقى، أو في ذروة الفرح يطيش كالعصفور خارج القفص. أليس هذا هو القلب حين يسطو على عرش العقل؟ لذلك أوصى الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم: لا تغضب، فكانت الكلمة مفتاحاً لخزائن الحكمة. أرأيت كيف ينسج العقل مع القلب أروع الثياب؟ يأخذ اللؤلؤ من أعماق المشاعر ويحيله كلمات مضيئة، تتحول الكلمات إلى بذور قناعة فتنبت مبادئ، والمبادئ تصير شجرة باسقة تظلل الجوارح بظل الاتزان. فإذا القلب مرآة صافية تعكس نور العقل، وإذا الجسد سيمفونية متناغمة، ما وهب الله لامرئ هبة أشرف من عقله وأدبه. هذا التوافق الراقي هو الإحسان، أن ترى الله في كل حركة وسكنة، كما قال رسول الهدى: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. طريق تزهو فيه الأخلاق زهراً، يرويها يقين القلب وتنميها شمس العقل، فيصير الإنسان تحفة إلهية، وقور الخطو رصين الكلام نقي السريرة. تأمل معي أعظم معلم، محمد صلى الله عليه وسلم، ذلك البحر الذي حول صخر القلوب إلى حدائق غناء، حمل مشعل العقل في صحراء الجهل، فسارت نحوه الإبل شوقاً، وبكت لفراقه الحجارة. ألم يشرئب جذع النخلة حنيناً لحضنه؟ ألم تذرف عيون الجماد دمعاً على وداعه؟ لقد صاغ من جفاء القبائل أمة تغني: وجعلناكم شعوباً وقبائل لتعارفوا. لكننا اليوم ندعي عبادة الواحد ونشرك معه سبحانه جيشاً من الأوثان الخفية. نعبد المال فنأكل الحرام، وننسى أن الرزق بيد من قال: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. نسجد لعرش السلطة فنسحق الضعفاء ونخون: وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. كأننا لم نسمع قول النبي: أنت ومالك لأبيك. فمتى نعيد العقل إلى كرسي القيادة؟ متى نفتح نوافذ الروح لنور الحكمة؟ الرقي يبدأ حين نغلب صوت الفكر على زئير العاطفة، حين نصنع من مبادئنا مراكب تبحر في بحار التحديات، لا ألواح خشب تتكسر على صخور الهوى، حين نكون كالنجوم تلمع في سماء الحق ولا تحترق في أجواء الشهوات. العقل سفينة والقلب بحر، فإذا غلب البحر على السفينة غرقت.